اليوم الاولاد باش نحكي لكم على 1 مليون البارفان اللي خرجت في 2020. برشا عباد يسالوني على 1 مليون، يجيني يقول لي نحب ناخذ 1 مليون، نقول له العادية، يقول لي لا، 1 مليون Intense كيف كيف. 1 مليون العادية répandue برشا، 1 مليون Intense توصل حتى توجعك في كرشك وكل شيء، نجم تجري تعمل لك الجوف اصلا. باهي، ننصحكم بثلاثة برفانات في ال 1 مليون: 1 مليون Privé هذايا، 1 مليون ال Lucky هذه، 1 مليون البرفان اللي باش نحكيو عليها اليوم. هذايا اول ما ترش البرفان حاسيلو فما ريحة douce sensuelle على الاخر، حاجة فيها برشا douceur. الريحة الاولانية اللي فيها برشا douceur وكل شيء جاية من l'huile de manioc، l'huile de manioc voilà، وعندك ال tubéreuse. من بعد الريحة هذيك كيما قلت لكم باش تخف بشوية بشويه، باش تخلي بلاصة الريحة اخرى côté ambré وكاسحه الاخر. À la base c'est un parfum cuir، هي c'est un parfum cuir. Les parfums cuir ننصح بهم للرجال اللي يتكيفوا برشا، راهو مع الدخان حاجة روعه. ال côté ambré في البارفان عندك plusieurs compositions غامقين على الاخر: bois de cachemire، عندك ال cuir، عندك ال ciste، يعني معروف انه في un côté boisé كاسح على الاخر، عندك الصنوبر معروف على الاخر، وعندك l'ambre gris، un côté boisé كاسح وغامق. ال bois de cachemire هكا تحس تعطيه برشا برشا densité ال parfum. في d'autres compositions طيارة على الاخر، عندك ال sel، عندك ال note solaire، معروف ال note solaire انه ال salicylate de benzyle هذايا حسب ال composition يستعملوها في البرفانات، كانوا يستعملوا فيها في ال crème solaire ولا يستعملوا فيها في البرفانات. علاش؟ خاطر اكتشفوا انه العبد كي يشم salicylate de benzyle اللي هي la note solaire هذايا تذكروا برشا حاجات، ال vacances، البحر، الدرشنية، الجو، ولاو ينتجريوها في البرفانات بالعاني باش يزيدوا يجلبوا لك بها الانتباه وتكبش مع توحل مع البرفان اللي تحب تشريها. ولاد الحرام. من الاخر وعلى الاخر برفان في الثبات والله عالمية على الاخر، ثبات فوحان، حاجة بنينة على الاخر. شفتها كبرفان الريحة الاولانية هذيك تاع les fleurs blanches باش تخف، اما فيها densité قوية على الاخر. Ça me rappelle le parfum Prada Luna Rossa ال Black. شباب اللي البرا حاسيلو ننصحكم بها، وبرا مشيو تستيو وارجعوا لي dans les commentaires وقولوا لي شنو رايكم في البرفان.